والله الحمد لله، والله مو زين. مو زين. بايت بالشارع صحيح؟ والله العظيم نايم 4 اشهر بالشارع نايم. ليش؟ ما عندي، لا عندي وظيفة. قاعد بالايجار، ابو الايجار قفل البيت علي. وعائلتي مهجوله يم اهلها، وانا وحدي قاعد بالشارع. زين انا دام شغل الاتحادية شنو؟ صوبت هاي اربع اصابات. هاي اصابتك؟ هاي اصابتي. خياطات؟ هاي خياطات، هاك باوحه. زين. هاك باوحه. الله يكون بعونك. لا حد دار لي بال ولا حد اعترف بيه، وين ما اروح يقول لي ماكو دولة. ماكو دولة؟ ماكو دولة يقول لي. يعني قاتلت ومن هاي؟ المن ناشدت. انا شرطه الاتحادية، انا رئيس عرفه. شرطه الاتحادية لواء، فرقه الاولى لواء الثالث، سلة معاوية ايراني. احنا قبل ما اصعد الواجب انقلبنا بالسيارة وصوبت فيها. هسه جت هاي العودة. يقول لي والله ها روح شوف لك مقر وخلي هم يرفعون اسمك. شنو ماكو دولة حتى؟ ماكو دولة، دولة ماكو، المن ناشد، المن ناشد، المن ناشد. موجودة دولة. يا اخي ماكو دولة. المن اروح للخضراء لازميها منيشات. اروح للكاظمين لازمين باب منيشات. المن اروح اني؟ المن اروح؟ انا عندي شغلتين، لو الانتحار. انا هسه واحد من العالم الانتحار، انا هسه قاعد انتحر. انا هسه واحد من العالم انتحر. لا ولا تنتحر. والله انتحر، ليش؟ 4 اشهر ما شايف عائلتي. عائلتي يم اهلهم ومهجورين. ابو الايجار قافل البيت علي. جيراني ابو المحل يطلبني قافل البيت علي. يعني انا وين اروح؟ وين اعطي وجهي؟ المن ناشد. يا اخي سوونا دولة. سوونا دولة، هسه من اروح ابوك ما يسلمون المركز ويخيشوني هناك. من ابوك يصير دولة. من اروح اتحارش بواحد يقول لي هذا منيشات تعال كلبي شو. المن اناشد، المن اناشد. يا اخي سوونا دولة. هسه احنا هم معارك بيناتهم. يا اخي احنا شنو ذنبنا؟ احنا شنو ذنبنا؟ ذنبنا شنو احنا؟ ذنبنا عراقيين احنا. احنا عراقيين شنو ذنبنا؟ سوونا دولة يا اخي، خلونا رئيس. شو نصير احنا؟ شو نصير؟ شو نصير احنا؟ يعني انا من انتحر يقولون هذا خطيه، خطيه هذا انتحر على مو كم دينار؟ ليش؟ ليش؟ انا هسه اطلع من عندك اشمل نفسي بالبحر. ليش؟ اخاف على جهالي، جهالي ماكو ما شاف صار 4 شهور. ليش يا اخي ليش؟ الله صوتك واصل ليش للشرطة يا أخي؟ الاتحادية.